تطبيقين تخلي بالك منهم لو هم موجودين على موبايلك، ولو مش موجودين على موبايلك برضو تخلي بالك وتنبه غيرك عليهم. لان التطبيق الاول اسمه تطبيق مايلو. التطبيق ده تطبيق قروض، بيديك قروض عن طريق الاونلاين، وبالفعل بتلاقي شخص بيتواصل معاك ويقول لك لو عايز قرض اونلاين انا حديك. وبالفعل الشخص ده بيكلمك وبيتواصل معاك وبيقابلك، بيقعد معاك ويمسك موبايلك ويفتح الموبايل ويعمل شويه حاجات في موبايلك، وبعد كده يديك الموبايل، ومن بعدها يروح مطلع الفلوس ايا كان القرض اللي انت طالبه ويروحوا يديهولك. طبعا انت بمجرد ما بيديك الفلوس بتاعت القرض او المبلغ اللي انت طالبه بتنبهر، معقوله بالسرعه دي انا اخدت القرض؟ بالفعل هو بيديك القرض بالسرعه دي ايا كان المبلغ اللي انت طالبه، 50,000 100,000 150,000، بتاخد الفلوس وبتمشي. خلاص كده خلاص كده، والقصه كلها بتبقى بصوره البطاقه. ولكن المفاجاه والحيله والنصبه بتتفاجئ بيها بعد ما بتمشي. بتلاقي رسائل جات لك على الموبايل بتاعك، رسائل جات لك من شركه بيتك ان انت واخد حاجات من الشركه بمبالغ خرافيه اعلى من قيمه القرض اللي انت واخدها، اجهزه كهربائيه وادوات منزليه وحاجات من هذا القبيل. فتتفاجئ ان انت عليك فلوس وعليك ديون للشركات دي. تتواصل مع الشركات دي تلاقي انت بالفعل تسجل اسمك في الشركه بان انت واخد بالفعل الحاجات دي. والكلام اللي انا بقوله لك ده مش كلامي، وانما كلام الشخص اللي انا هسمعك المحادثه بتاعته في الفيديو اللي انا هشغله لك دلوقتي. وبعد ما ترجع لي اقول لك على التطبيق الثاني وخطورته ايه. حدث بالفعل، وقع احكي لحضراتكم كعبره. مدرسه دخلت عايزه قرض، دخلت على صفحه اسمها قرض بالبطاقه الشخصيه، تواصلت مع الناس قالوا لها ابعت لنا صوره بطاقتك الشخصيه، بعتت صوره البطاقه، ثاني يوم ردوا عليها وقال لها السكور بتاعك كويس واحنا استعلمنا وتعالى خد القرض. قال على طول كده قالوا لها المهم قابلتهم في القاهره في كفر المعادي. قالت له فين الشركه؟ انا عايز اروح الشركه. قال لها طب اقعدي بس كده ارتاحي، نزلي برنامج اسمه مايلو. قالت له ما بعرفش انزل برامج. قال لها هات التليفون. اخذ التليفون قعد يعمل شويه حاجات تك تك، بيطلع من شنطته 97,500. بتوعي دول يا استاذه؟ لا ده القرض. والله ده شيء عظيم، دي الحلاوه ديت. هدفع كام؟ هدفع كذا. المهم وهي راجعه جالها رسائل بقى ان القرض ده تبع شركه بيتك، وانها ملزمه بدفع مبلغ 11,750، وانها مسؤوله عن مبلغ 283,000. وجالها حاجه على النت اسمها اتفاقيه تمويل سلع استهلاكيه، مكتوب فيها ان مرتبها 59,000. يا عم ده البطاقه مكتوب فيها مدرسه حكوميه. وبعدين بيقولوا انها اشترت بضاعه. اشترت بضاعه منين؟ دي ما اتحركتش من المكان. مين داخل الشركه اللي ساعد المندوب ده انه يجيب الموافقات بتاعه شركه بيتك؟ الشركه دي محترمه طول عمرها، والمفروض ان في استعلام عنها، مين اللي نزل ومين اللي استعلم؟ ما فيش الكلام ده خالص، وكاتبين يعني حاجات غريبه بتحصل. وقدمنا شكوى وجاري المتابعه القانونيه. احنا بنقول الواقعه دي عشان ناخد بالنا. ربنا يحفظنا.